مرحبا بكم في هذه الجلسة الملهمة، حيث سنستكشف موضوعا يشد الأنظار ويثير الفضول في عالم المخابرات. إنها رحلة مثيرة عبر الأسرار والتجسس، حيث نعيش معا عالما خفيا مليئا بالتحديات والتكنولوجيا المتقدمة. سننطلق بخيالنا في رحلة استكشافية تكشف لنا عن أقوى المخابرات في العالم. أيا كانت قوة الدولة العظمى، فإن قوتها في المخابرات تأتي على قدم المساواة مع قوتها العسكرية واقتصادها. فالقدرة على التجسس على أعداء الدولة ومعرفة نواياهم وتحركاتهم تعطي القوة والتفوق الاستراتيجي للدولة. تقوم المخابرات بالعمل في سرية تامة، ولكن ثمة الكثير من التقارير والأخبار التي تظهر من حين لآخر وتكشف عن قوتها ونجاحاتها. سنستكشف خلال هذا الفيديو بعضاً من أقوى المخابرات في العالم التي تعرف بجهودها الاستثنائية والقدرات التكنولوجية التي تمتلكها. ستعرفون عن تاريخها الطويل ومسارها الناجح في التصدي للتحديات العالمية، كما سنرصد العمليات الاستخباراتية السرية التي نفذتها والتي أثرت على مجريات التاريخ والسياسة العالمية. فترقبوا معا هذه الجولة الملهمة في عالم المخابرات، حيث ستتمكنون من استكشاف الخفايا والألغاز وفهم كيف تعمل تلك الهيئات السرية على الحفاظ على أمن الدول واستقرارها. وربما سيساهم هذا الاستكشاف في توسيع آفاقكم حول ما يجري في عالمنا المعقد والمتغير باستمرار. هل أنتم مستعدون للانطلاق في هذه المغامرة المشوقة؟ إذا كان الجواب نعم، فلنلقي الضوء على أقوى المخابرات في العالم ونكتشف سويا قوتها وتأثيرها على المسرح العالمي. وزارة أمن الدولة الصينية MSS. في الصين، إدارة وزارة الأمن العام هي المسؤولة عن توجيه وكالة الاستخبارات الصينية المعروفة باسم وزارة أمن الدولة، والتي تعد واحدة من أفضل وكالات الاستخبارات في العالم، حيث تعمل على تجميع المعلومات اللازمة للحفاظ على أمن البلاد واستقرارها. وهدفها الأساسي هو مكافحة التجسس، وكذلك ملاحقة أعداء الحزب الشيوعي الحاكم وإقصائهم. الإدارة العامة للأمن الخارجي DGSE تعمل بالتحالف مع المديرية العامة للأمن الخارجي DGSI، وكلاهما تعملان على مواجهة التهديدات الخارجية والداخلية، وهما مسؤولتان عن الحفاظ على الأمن القومي للبلاد. وكغيرها من أجهزة الاستخبارات، فهي مسؤولة عن عمليات في الخارج. وتعد الإدارة العامة للأمن الخارجي الفرنسي أحد أفضل أجهزة الاستخبارات في العالم. المخابرات الفيدرالية الألمانية BND، وهي مسؤولة عن حماية البلاد من أي تهديدات، تستخدم مختلف الوسائل في الحصول على المعلومات الأمنية، منها المراقبة الإلكترونية والتنصت على الاتصالات الدولية، كما تقوم بجمع مختلف المعلومات في مختلف المجالات، مثل أسلحة الدمار الشامل، تجارة المخدرات، غسيل الأموال، الهجرة غير الشرعية، الجريمة المنظمة، وحرب المعلومات. وتعتبر واحدة من أقوى أجهزة الاستخبارات في العالم. الاستخبارات السرية الأسترالية ASIS تقع في العاصمة كامبيرا، وهي وكالة الاستخبارات الوطنية في أستراليا، ومسؤوليتها تتلخص في الحفاظ على أمن البلاد ورفاهها. وينظر إلى هذه الوكالة على أنها قوية تماما مثل جهاز الاستخبارات البريطانية والأمريكية، ما يجعلها من أفضل أجهزة الاستخبارات في العالم. جناح البحث والتحليل الهند. تم إنشاء هذا الجهاز عام 1968، ومن مسؤولياته الرئيسية جمع معلومات خارجية ومحاربة الإرهاب، وجمع معلومات أمنية عن حكومات الدول والأفراد، وكذلك عن الشركات الأجنبية في البلاد. ويتميز عملاؤه بالكفاءة في تحليل وتقييم المعلومات الواردة، لذلك فهو قادر على حماية بلاده والحفاظ على استقرارها. خدمات الأمن الفيدرالية، وهي وكالة الاستخبارات التي خلفت لجنة أمن الدولة التابعة للاتحاد السوفيتي، ووفقا للقانون الفيدرالي الروسي، فخدمات الأمن الفيدرالية تشبه إلى حد ما القوات المسلحة، باستثناء حقيقة أن عملاءها غير مقيدين بارتداء الزي الرسمي خلال تأدية المهمات.
مهمتها جمع المعلومات المطلوبة لحماية البلاد من الإرهاب والتهديد والجرائم، وتعتبر من أفضل أجهزة المخابرات في العالم، وتعمل العديد من الوزارات الأمنية تحت سلطتها. وكالة الاستخبارات البريطانية MI6، وتعمل بالتعاون مع جهاز الأمن الداخلي MI5، ومقر الاتصال الحكومي GCHQ، واستخبارات وزارة الدفاع DI، إلى جانب الوكالات السرية الأخرى، فهي مسؤولة عن جمع المعلومات القيمة للحكومة البريطانية، وتتميز بوجود عملاء مميزين، فهي مدرجة ضمن أفضل وأقوى أجهزة الاستخبارات في العالم. ومن المعروف عنها أنها ناجحة في إنجاز عمليات سرية سواء داخل البلاد أو خارجها. وواحدة من أشهر العمليات التي قامت بها هي تجنيد أوليج غوردفسكي وأوليج بنغوفسكي لمساعدتها في اتخاذ القرارات المواتية لأزمة الصواريخ الكوبية بعد الحرب الباردة، وأيضا العملية الشهيرة التي استهدفت تخريب برنامج الطائرات الأسرع من الصوت توبوليف 144 التابع للاتحاد السوفيتي، عن طريق أجراء تغييرات على الوثائق الرسمية وإرسالها للشرطة السياسية KGB. وكالة الاستخبارات المركزية CIA هي وكالة مخابرات حكومية أمريكية تأسست عام 1947 ومقرها في لانغلي، فيرجينيا. تعد ال CIA من أقوى وأكبر وكالات المخابرات في العالم، وتعمل تحت إشراف مباشر من قبل الحكومة الأمريكية. تكمن مهمة ال CIA في جمع المعلومات الاستخباراتية وتحليلها، وتوفير التقارير والتحليلات السرية لصالح صانعي القرار في الحكومة الأمريكية. تشمل مجالات عملها مجموعة واسعة من المسائل السياسية والاقتصادية، وتركز على تقديم التقارير حول الأحداث الدولية، وتقييم التهديدات الأمنية، والكشف عن نشاطات المنظمات الإرهابية والتجسسية. قد تتبادر إلى الذهن أنشطة وعمليات سرية قامت بها CIA على مر السنوات، ومن بين الأمثلة الشهيرة عملية بيج بلو Operation Big Blue، عملية للتجسس البحري واستخبارات البحارة الروس خلال فترة الحرب الباردة، عملية موكيتيا Operation Mongoose، عملية للتجسس والعمل السري ضد كوبا في أواخر الخمسينيات وأوائل الستينيات، عملية أويلسيك Operation Ajax، عملية تدخلت فيها CIA في إيران عام 1953 لإطاحة رئيس الوزراء محمد مصدق وإعادة الشاه إلى الحكم، عملية نفير إيجل Operation Neptune Spear، العملية التي قادت إلى اغتيال زعيم تنظيم القاعدة أسامة بن لادن في باكستان عام 2011. يجدر بالذكر أن CIA مثار للكثير من الجدل في بعض الأحيان، خاصة عندما تكشف ممارساتها لأنشطة تجسسية وعمليات سرية في الخارج. وعلى الرغم من هذا، فإن الوكالة تعتبر أداة حيوية لصانعي القرار الأمريكيين في العديد من القضايا الدولية الأمنية. وبحسب ما هو معلن، يتبع للوكالة 1000 عميل مزدوج حول العالم، وتعد وكالة الاستخبارات الأمريكية الأكثر تمويلاً في العالم والأكثر تطوراً تقنياً. في حين كان عناصر الاستخبارات الأمريكية والبريطانية يجوبون العالم شبراً شبراً بحثاً عن أسامة بن لادن، كان عناصر الاستخبارات الباكستانية يشربون معه الشاي. وفي حين استنفرت روسيا والصين لتأمين حدودها مع أفغانستان بعد وصول طالبان للحكم، عناصر من طالبان هي من تعمل على تأمين حدود باكستان، والسبب مخابرات باكستان، أقوى أجهزة الاستخبارات في العالم، والتي تشكل هاجساً للهند ورعباً في وسط آسيا، ونداً لأقوى أجهزة استخبارات العالم. بحسب كثير من التصنيفات، يتصدر جهاز الاستخبارات الباكستاني وتحديداً ISI المرتبة الأولى عالمياً من أجهزة الاستخبارات الأخرى حول العالم، متفوقاً على أجهزة لها باع طويل في عالم الاستخبارات، أولهم CIA وغيرهم. وهذا ما جاء بتصنيفات العام 2011 وما تلا ذلك من أعوام، حيث تربع جهازها على عرش تصنيف قوائم أقوى الاستخبارات في الكوكب. لكن كيف وصل لهذه المكانة بدءا من العام 1979؟
توجهت أنظار العالم نحو باكستان، الدولة الجارة لأفغانستان، والتي تجمعها بها صلات كثيرة، ولها نفوذ داخلها حتى مع تواجد الحكم الشيوعي. آنذاك أراد الغرب في تلك الفترة تصويب ضربة للاتحاد السوفياتي من الداخل، فاختاروا أفغانستان، حيث المجاهدون المتعطشون للقتال، لكن كان ينقصهم الدعم والخبرة والسلاح، وليس هنالك من هو قادر على إيصال هذا الدعم لهم سوى الجارة باكستان. ولأن الأمور كانت تتم في تلك الفترة بشكل سري، وتديرها وتشرف عليها أجهزة الاستخبارات العالمية، برز ISI للواجهة كطرف باكستاني تتعامل معه وكالة استخبارات الولايات المتحدة. فكان الباكستانيون يستلمون المال والسلاح من الغرب والداعمين، ويسلموها للمجاهدين الأفغان. جزء من أموال الغرب كانت تظل في قبضة استخبارات باكستان، كما أوكل للعناصر الباكستانيين مهمة تدريب المجاهدين الأفغان. وخلال 10 سنوات من عمر الحرب ملكت باكستان عن طريق استخباراتها 90% من مفاتيح اللعبة في أفغانستان، حتى أنها عقب انتحار السوفييت مطلع التسعينات وسقوط أفغانستان في مستنقع الفوضى والحرب الأهلية، تمكنت باكستان خلال سنوات قليلة من إنهاء الحرب وتسليم البلاد لحركة طالبان، التي ولدت في رعاية باكستانية. وامتلاك طالبان كان يعني بوضوح امتلاك الاستخبارات الباكستانية مفاتيح تنظيم القاعدة أيضا، وذلك لعلم الجميع أن تلك لعبة تبرع فيها مخابرات باكستان، وهي ضرب الأعداء دون أن يثبت أحد دورها، حيث غالبا ما كانت التحقيقات تشير إلى فصيل إرهابي هنا أو هناك، وتلك فصائل تقول باكستان نفسها إنها تحاربها. لذا كان الجميع يتلقى الضربات دون أن يدان أحد في باكستان. هو من وضع الجيش في السلطة، وهو من يتحكم بمن يحكمون إسلام أباد، وعن أهم أدواره داخل باكستان بعيدا عن التحكم في السلطة، فهذا الجهاز أيضا هو المشرف على برنامج باكستان النووي، وهو المشرف على العملية الديمقراطية والأحزاب، كما يتولى مهمة التجسس على الأجانب والبعثات الدبلوماسية الأجنبية في باكستان، وهو من يدير برنامج التسلح الباكستاني، والمسؤول عن الشراكة والتنسيق مع الغرب. وبالعودة لمهماته الخارجية، فبالإضافة لإدارة الحرب السرية على الهند وإدارة ملف أفغانستان، الجهاز أيضا مسؤول عن إدارة الحرب السرية على إيران، جارة باكستان الأخرى.